السلام عليكم. اليوم راح نحلوا مباراة الجزائر وبوركينا فاسو تاع غدوة ان شاء الله، ونشوفوا نقاط القوة ونقاط الضعف تاع بوركينا فاسو مع نقاط القوة ونقاط الضعف تاع المنتخب الجزائري. كاين نقطتين اساسيتين راح نحكي عليهم، واحدة نقطة قوة وواحدة نقطة ضعف. بصح قبل ما نبداو اول حاجة لازم نعرفوا بلي حنا في افريقيا، تسمى التسديدات من خارج منطقة الجزاء لازم تقرا حذرك منها. لازم دائما الكرات الثانية تكون لينا، واللي هو بن ناصر وبوداوي. هذه اولا. ثاني حاجة القوة البدنية رايحة تصنع الفارق بكل تأكيد، وراح يتفوقوا علينا في هذه. لازم نحافظوا على الكرة في الأرض، ونتجنبوا لاعب الكرات الطولية بن سبعيني وماندي أكثر الوقت ممكن، هكذا نيفيتيو علينا الإصابات والإرهاق البدني. النقطة اللي شفتها أنا في المباريات الأخيرة تاع بوركينا فاسو سواء في التصفيات ولا في المباراة الأولى، أنهم يلعبوا على الأطراف بزاف، وين عندنا أوتارا على الجهة اليسرى وتراوري على الجهة اليمنى، مع دايما الزيادة العددية تاع وسط الميدان دايما على الأطراف، تراوري في اليسار وسانغاري على الجهة اليمنى كذلك. الاختلاف بسيط في الجهه اليمنى والجهه اليسرى. في الجهه اليمنى عندك تراوري وسانغاري متسرعين شويه ويلعبوا كرات عرضيه هوائيه اغلب الاوقات. بار كونتر في الجهه اليسرى وين كاين اوتارا مع توري يحبوا يلعبوا الكره في الارض وفي الارجل، حتى لي سونتر تاعهم ديما ار 1 تسمى مع الغازون، يلعبوا اكثر بعقلهم. متفاهمين فيها هذه؟ اوكي. هذا يخوفنا احنا كمنتخب جزائري بزاف، لانه احد نقاط الضعف تاع المنتخب الجزائري في الفتره الحاليه هي الاطراف، وين عندنا الاطراف في كلا الجهتين هجوميين اكثر منه دفاعيين. ايت نوري بالغالي وزيد عليه معطال كامل يعاونوك بزاف هجوميا، ولكن دائما تخليو فراغات اللي قادره تاثر علينا بالسلب. حجام راح يكون طالب اساسي في المباراه القادمه، اضافه الى دورفال. على بالي حجام ممكن انه يلعب نظرا للاداء اللي قدمه ايت نوري في المباراه اللي فاتت، ولكن دورفال بكل تاكيد ماهوش راح يلعب. عندنا بيتكوفيتش ويخاف يجرب لاعبين جدد في مباريات حاسمه كيما هيك. عطل كذلك ما نتمناش اني نشوفه في هذيك الجهه في المباراه القادمه، على الاقل في بدايه المباراه تسمى تبقى عندنا غير بالغالي. اوكي، ولكن مع تعليمات صارمه في التريث في الصعود. النقطه السلبيه لبوركينا فاسو علاش يلعبوا على الاطراف، ضعف كبير في صناعه اللعب تشوفه في الفريق، وبطء في الخروج بالكره من المدافعين وكذلك لاعبي الارتكاز. هذه النقطه المفروض نستغلوها احنا، صح ماشي كيما الماتش اللي فات دفاع متقدم ونهجم عندهم، لانه راح نسهل المأموريه لانهم يلعبوا على الاطراف وكرات طوليه. كيفاش نقدروا نلعبوا لهم؟ انا عندي تشكيله في راسي على حساب تخمامي. بيتكوفيتش امبوسيبل يلعب بها، لانه بهذه التشكيله راح يستغنى على بعض العناصر الاساسيه بالنسبه ليه، من بينهم محرز وربما كذلك بونجاح. كيفاش خممت انا انه نلعب؟ انه نتجنب التشكيله اللي ديما نلعبوا بها 4-3-3، راح يغلبونا في وسط الميدان كما قلنا مع القوه البدنيه اللي عندهم. نلعب ب 4-4-2، نقفل الدفاع تماما ونقفل وسط الميدان ونركض في الخلف، نعطيهم الكره يلعبوها ونخليهم يدوروا في الكره اللي ما يقدروش يتوغلوا بها من العمق، ويبحثوا دائما على الاطراف والكره تكون سهله عندنا نسترجعوها بكل سهوله. مع ضعف صناعه اللعب والبطء في الخروج بالكره راح يواجهوا صعوبات كبيره انهم يلعبوا الكره للاطراف. راح يكون الدور علينا اننا نلعبوا ماشي مرتدات ولكن هجمات سريعه في وجود عمورة، ولازم يكون معاه مهاجم آخر سريع. شكون هو؟ هذه نقطة التحول في التشكيلة اللي عندي. بونجاح ما يصلحش لهذه التشكيلة، ما يقدرش تلعب بها بمهاجم صريح كما بونجاح. اسكو ندخلوا بركان اللي هو اسرع، او واحد من الاجنحه ربما بولبينا لمباراة كما هذه اذا لعبنا عطيناهم الكره واستغلينا الاخطاء تاعهم في صناعه اللعب راح تكون مباراه العمر بالنسبه لي. هذه هي التشكيله اللي قلت لكم عليها، ولكن بيتكوفيتش على بالي ماهوش راح يغير تشكيله 4-3-3، وبالتالي المباراه راح تكون صعيبه علينا. وسط الميدان في البدايه راح يكون لينا، ولكن سرعان ما راح يتحول عندهم، لانه عندهم قوه بدنيه وقوه تحمل اكثر من اللاعبين اللي عندنا، خاصه في وسط الميدان اللي عندنا كامل عندهم نقص في المنافسه. ابار عبدلي ولكن ماهوش راح يلعب، نعطيها لك من درك تسمى ما تستناش. هذه المباراه راح تكون على حسب كيفاش نسيروها احنا، هي النتيجه تكون لور لينا اذا استغلينا كامل الفرص اللي راح يتاحوا لنا، ولا يفوزوا علينا بفارق هدف. من الاخر لنرى، مع انه انا ما نتفائلش مباريات تاع 6 هذيك تاع العشيه، واكره وقت عندي بعد 3 تاع العشيه هو 6. بالتوفيق للمنتخب الوطني، ونتلاقاو بعد المباراه باش نحلوا اداء المنتخب الوطني في فيديو خاص، وبعد ذلك نحلوا اداء المنتخبات العربيه ككل في فيديو اخر. سلام.